اليوم راح اسوي لكم خلطة الانفلونزا. عندنا هاي الاعشاب اني مخلوطة جاهزة عندي، اللي هي اوراق الزيزفون واوراق الزعرور ولسان العصفور وبيها ورد. راح اضيف لكم عليها اليوم عندنا هذا الكجرات، خلي عليها شوية ورد ماوي، ونضيف عليها مرامية، ونضيف عليها زهرة البنفسج، ونضيف عليها بابونج، ونضيف عليها زهرة الختمة، ونضيف عليها للطعم أكثر ورد محمدي. وهسه نخلطهم كل زين مع بعض، وتصير عندنا خلطة زهورات حنينة كلها حنية وحب. اخلط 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 اخلط. وهسه نعبيها لكم بهالطريقة هذه. ان شاء الله صحة وعافية. وسعر هذا الكيس 5000 دينار. هذا مفيد للجماعة اللي عندهم سعال، انفلونزا، رشح، وحتى للشرايين والمعدة والقولون والأمعاء. وألف عافية وسلامتكم.